صباح الخير، على سلامتكم. واش راكم يا البنات؟ بخير؟ مهنيين؟ مساكن هاد لي كروفيت سي دي بيبي، نورمالمون ما يصيدوهمش. نورمالمون على بالكم لو فيلي هذاك تاع الصياده فيه دي كاليبر، يعني كي يكون الحوت هكا صغير يخلوه يكبر باش يولد. ابارامون ما يخلطوا برك، il respecte pas les calibres تاع لي فيلي، il respecte pas les saisons تاع لا بيش autorisé. دونك مساكن سي دي بيبي كاريمون. دونك نخيل الحبيبات الكبار باش نصوتيهم والاخرين نشوف واش ندير بيهم. والله العظيم صافي د لابين، يرحم باباك. دوكا هذيك كروفات صيدوها هذه، علاه ما يخلوهاش تولد؟ يكتر الخير هكذا العوج باختو. والله العظيم نستعجب. اختي ما تاكلوش تقول لي نحس باللي البعاعش تاع البحر. والله انا نحبو، je sens pas. pour les crevettes il faut pas oublier هما ما يتنحولوا فيهم à part il y a là un boyau qu'il faut enlever هنايا. voilà il est là. نشوف لو يبان لكم. je vais voir. voilà là هذا سي لو بوايو، راكو تشوفوه. هذا il faut absolument l'enlever. هذا لو كان زعما ما تنحوش وتاكلوا لا كروفيت بهذا لو بوايو، تعرفوا il donne une sensation de sable كي شغل راكم vous croquez entre les dents du sable. donc هذا لو بوايو il faut absolument l'enlever. voilà نحطوه هنا. كاين اللي يعيفوا هاد الشلاغم on peut les enlever هكذا par exemple on laisse comme ça. sinon نخلوه كيما خلقو ربي سبحانه. فوالا هنايا اون بوس برك شويه لا تيت، نطبعو شويه الراس. on retire le boyau sans abîmer la crevette، يعني بلا ما نخسروا لا كروفيت نجبدو لو بوايو. او نقاهو للحوات نحيلو بك شويه هذا الزايد هذا. فوالا نورمالمون ما يفتحوليش من كرشو، وكان انا ما وصيتش راجلي نسيت. نورمالمون كرشو تكون مغلوقه يفتح منا باش ينحي لاغيت سونترال، يعني هاد الشوكه هذه سونترال سي المركزيه واقيلا. دونك المهم دوكا نسيي نفتحو معليش. جو في انلفي هادو شويه لي زيبين. على بالكم بلي الحوت لازم له التاويل، عندهم دي كوتو صغار، عندهم لي بانس. انا جو في اسيي نحي هاد لاغيت بهاد لو كوتو. في الحق يكون ان بتي كوتو ماشي كبير كيما هذا، ويكون بيان ايغيزي يعني يكون ماضي مليح. يعني هو في الحق ساهل. برك قلت لكم يحب الحوت يحب التاويل الماتيريال. نكمل هنايا نفتحها حتى لتحت. فوالا سي ميو هكذا. نجيبها من الفوق. فوالا سا سي ديتاش فاسيلمون. هكذا نقدر ندير له لا بانير. وشنو توجور يتيل كو يعني كي نفتحو من الفوق يجي بلو بو. نقسمو هنا جوست او نيفو دو لا تيت اي لا جوست او نيفو دو لا كو. دونك نشوف نمس هكذا بيدي بون نلحق لا تيت. دوك جو في انلفي هاد لا كوش نوار هاديه، هذه الطبقه السوداء هذه نحيها. شوف هكذا ولا كاين لي زيبين نمس بيدي باسكو كي نبانيهم بعد ما نقدرش نقيه. فوالا هنا جو سون شويه لي زيبين. ما قلت لكم الحواتين عندهم دي بانس يخدموا يعني بتاويلهم. فوالا سي بون راني كملت هكذا. هاد لي زاريت ما نرميهمش، ندير بهم ان فومي بواسون.
لا ديفيرونس هنا كي نفتحو من التحت ونفتحو من الفوق نورمالمون لو بواسون كي يكون باني يجي كيما هكذا. وشنو لا تيت تاعو تكون هكذا. vous imaginez normalement bon je prends l'exemple عندك هذه لو كان فتحتها من الفوق لا تيت تجي هكذا وهذا تجي هكذا. vous imaginez à peu près. دونك الابيض يجي لا شير تجي لهنا افيك اون تيت مي كوم انا فتحتها من التحت يجي ا لونفير. نورمالمون نقلب هكذا يجي. فهمتوني؟ هذه هي لا ديفيرونس اونتر كي نفتحو من الفوق ونفتحو من التحت. دوك راح ندير اون تيت كريم كي اكومباني لو ميرلون باني. ندير الصلصه تاع السمك تاعنا باني. ناخذ كميه صغيره من الزبده ما نكترش. فوالا ناخذ هذه الكميه. انا نفضل الزبده خير يعني كميه صغيره معليش. ندوبها. دوك جو في ايكومي نحي هاد الرغوه الفوقانيه تاع الزبده. دوكا بعد ما دابت لي الزبده ندير عصير الليمون لو جي سيترون. ندير وحده ندير زوج. دوك نزيد لها كميه من المعدنوس. هاي كيفاش خرجت لاصوص. دوكا تولي ان كريم. دوك تجمد هذيك الزبده ومن بعد نزين بها لو ميرلون. ندير دي روزاس. دوك نديرها في الثلاجه. هذا راح نرفقو بالبطاطا نقسمها اونتي دي ومن بعد نفورها هكذاك. ومن بعد جوفي لا فيغ سوتي في المقله. ندير ورقه رند في الماء تاع الغليان. نديرلها شويه ملح. نديرلها فص ثوم نخلطها نديرها الطيب. دوك راح ندير لا بانير تاع الحوت. هنا نكسر بسم الله زوج حبات بيض. ندير شويه برك ملح. نديرها الزيت شويه زيت ما نعمرهاش. نزيد لها شويه ما نعمرهاش باش تفتح لي البيض. ندير لها شويه توابل. ندير شويه فلفل كحل ما نكترش. نزيد لها شويه كمون. ندير لها شويه كمون. نزيد تاني ندير شويه كمون في الفرينه. نزيد تاني ندير شويه كمون في لاشافلور باسكو ما تبلناش كاع الحوت. دونك هذه هي التتبيله تاعو. كيفاش نديرلو؟ مع الاول نجوزو في الفرينه. الراس ما نجوزهاش. نجوز غير لو كور ديالو. فوالا توجور في لابانير نحو الزايد هذاك اون تابوت. ومن بعد نجوز في البيض توجور لا تيت ما نديرهاش في لابانير. نحي توجور الزايد تاع البيض. دوك نجوزها في لابانير. راني درت بزاف المواعن الله غالب. لابانير هكذا صنطه وشنو يجي بنين. فوالا ميم لاكو هذيك نديرها ابار لا تيت برك اللي ما نديرهاش. دوك راح نصوتي البطاطا. ندير زوج معالق زيت. ندير لي زير دو بروفونس. ندير لوريغون. نزيد الكمون. نزيد شويه فلفل كحل.
زيت العكري، نزيد طرف صغير من الزبده، نخليها تقلى شويه برك، بيان سور نعس باش ما يحرقش العكري. دوك ندفق البطاطا هذيك اللي طابت مفوره، نقص النار، خليها تقلى شويه، نضيف لها شويه معدنوس، نزيد نغطي لها 2 سنينات ثوم، نقص النار ونخليها تصوطي شويه ويطيب هذيك الثوم والتوابل. ما نخلطش بزاف في البطاطا باش ما تذوبليش. ما ننساش ندير لها شويه ملح، ما نكثرش. دوك نجوز ندير عصير اقتصادي وتجاري. هذا عصير تاع القارص، بصح ما نديروش القارص، نديرو غير القشور تاع القارص. هنا القشور هذوما كانوا في المجمد. ندير لتر ماء، دونك هنا لتر ماء. ندير لاسيد سيتريك، ندير بالتقريب نص ملعقه صغيره، ما نكترش. نزيد كاس سكر، الوصفه فيها كاس، انا ما راحش ندير كاع الكاس، انا بالنسبه ليا لتر ما ترفتش كاس. هكا زيد شويه، فوالا نخلي هذه الكميه من الكاس. دوك نضيف بطاغون، سوا الابيض سوا الصفر. نزيد ربع كاس حليب، فوالا نزيد له شويه بطاغون سيترون. دوك نخلي السكر ولا سيت سيتريك يذوبوا، نديرو في الثلاجه يبرد مليح، من بعد نصفيه باش نحيلو هذاك لو زيس تاع لو سيترون.